ولا تخليه يتحرك ان شاء الله. لا لا ان شاء الله خليه. الصاروخ 27 اذا ال BMP تحركت، يعني بجوز يكون فيها السائق، اذا تحركت او صارت تشتغل تفتح نار خالص يعني. انتوا القاذف عليها. ماشي؟ اذا انضربت ال BMP شو مهمتنا احنا؟ خلص انتم بتامنوا على الرشاش. احنا بنتاكد عاد هون، احنا على تواصل جنب بعض، تاكد انه كمان احنا في مهجع، في تحت ال BMP، تحت الرشاش على يمين في غرفة ضباط قدامه براميل. براميل. ايوه قدام براميل. ماشي؟ هون بتخلي بندقية من اللي معك عليها. ماشي. في الغرفة، غرفة الضباط حد منها في غرفة العناصر كمان، شايف؟ وجنبها مستودع. يعني الثلاث هذا على المجموعة الثانية، اترك لي اياها. ايه بس ما بس مشان ما يخربطوا الشباب انه انتم مهمتكم يا شباب BMP والرشاش اللي فوق. باذن الله. ماشي شباب، الرمات الثقيل لا ترموا على ال BMP، اذا ما تحركت او حسيتوها عم ترمي لا حد يرمي عليها. البنادق اللي مع الرشاش مهمتهم ما تخلوا واحد يقرب على ال BMP اذا ما في حدا. ماشي؟ ان شاء الله. اذا تحركت انتم فورا تتدخلوا. معناتها انت بتامن عليهم بمكان يكشفوه البناء. في عالم تغطي مؤازرة؟ في عالم تغطي مؤازرة؟ في مجموعات قطع كاملة بإذن الله. إن شاء الله يعني. معهم عتاد يعني على كيفكم. مزروع أبوات ومزروع ألغام، ومعهم القاذف 90، ومعهم صواريخ. يعني المخفر اللي بعدكم ب 600 متر عند الدوار والشرطة العسكرية كمان راح ينضربوا، والعربات اللي تيجي من المساكن كمان شغالين عليها الشباب، والحاجز الغربي كمان شغال عليها. انتوا اتقنوا عملكم والله بيسرنا ان شاء الله. تمام؟ مين قائد مجموعة؟ كمان انتوا تساعدوا ينتشروا في اماكن البنادق يا شباب دراكا، لا تستنزف ذخيرتك. امنوا حالهم، كل واحد يامن ماشي؟ حاله. بدنا نشتغل على النفس الطويل وعلى مهلنا. نعم. الحاجز تافه جدا يعني باذن الله تعالى. ان شاء الله. نتفنن بيه على مهلنا. انت ما عليك تفتح، يعني في رشاش ثاني فوق ما عليك منه انت. اي بعرف. كمان في عالم تشتغل عليه، مجموعتين بده يشتغلون عليه. ماشي؟ وبتحترسوا انه يكون معهم قاذف قنابل. في اجهزة عليه. لا لا، لا هسه المعلومات انسحبت، انسحب الاجهزة. اذا موجود كنت تحترسوا منه. ان شاء الله. لا تتجمعوا، بتنشرن مسافات بين بعض. ان شاء الله. ماشي؟ ومحميين من الرشاشات اهم شيء. تمام الامور؟ ان شاء الله. يلا ريحوا عشان هسه نتحرك فورا.